ليش ما تنداس؟ خربتيه؟ خربتيه وارتاحيتي. قلت لك هذا خليه على النص. شنو انت كورية؟ صبغة شعر اخضر؟ استغفر الله، نوب كله. ليش ما تمسحينه؟ مسحيه. غير ينداس، غير ينداس. انا صوتي اصلح لك، انا صوتي ظل خلي عطلان، خلي امي داش الله بناني بلوه بهالقسمه. هو هاي الصينية ذولا 5 أيام وحزين احنا هي ثواب عن نروح اوديها البيت ما أمل هي مالتهم، هسه شنو يقولون؟ إيه هذه يا زين وسريع. هو الباب مفتوح. هاد حال هاي صينيتهم. شنو؟ هذا والله ناسينا هذا. هذا لا ناسينا هذا. ايش فيك؟ كنت مرت مؤمل بسبب انت حليتينا هاي الصينية. هاي العوبة راس المربع كنا مطماك الرمان. انا اعلمها. مشينا مشينا بصراحة. هذا البيت. اليوم بالله. افتح الباب. بلشة. قمتم بالبيت خبيت البيت تبوا اول واحد. قمتم بالبيت خبيت البيت تبوا اول واحد. تبقى عوبة فخرتي. انت ايش فيك؟ خايسة معفنة قاطعة من قاتلتي جايب لكم الصينية فوق ما ودينا لكم الصينية وما عاد حبيبتي. ما تجون انتم تاخذون الصينية. شنو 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 عمي؟ عم الصاير شنو القصة؟ غير تفهموني؟ هاي ما تاكل ما تقدرها، تاكل وما تشبع كانها مطي، قالت ابني كاظتها وكاتلته. حتى كدعت اقتلت بك. هاي مرتك كانت لنا حمون وخليته يبكي. عم تاخذونها هدية؟ ما ردها عمي. شو عمي شو تريدون؟ اقتلت بك. يلا عمي مسحوه بوجهه بعد ما تنعاد مرة ثانية، يلا عمي. انا سحب راس العوبة. يلا عمي. راس الكبير امشي ما تستحيل شعرك كذا. هذا هو عمي. انا هاي المرة مسامح، المرة الثانية كسرها. المسامح كريم، المسامح كريم. عمي فشلتينا قدام الوادم، قدام الجيران، ايش مالك فادك وفاده خلص وما قاعدة راحة. عمي شنو ايش تريدين؟ شو وقت الله ياخذ امانتي وقتك منك؟ شو تريدين؟ هم زين نايمة الا اخت فرستان عايش. اخ انت تعضيني اليوم، شو اسوي بيك اليوم؟ اليوم شو اسوي بيك اليوم؟ اليوم اطلع الظن. خلنا نفتحها انا اعلمك. ولك يا بايرة على المود ما تندقين بي يا بايرة. هيك.